وقال عليه الصلاة والسلام: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. नूर खुदा है कुफर की हरकत पे खंदसन, नूर खुदा है कुफर की हरकत पे खंदसन, मुंह से ये चिराग बुझाया न जाएगा। ये शौक से नाम सहाबा था, कर चर्चा आम सहाबा था। अगर तलब है तुझको जन्नत की तो पल्ला थाम सहाबा था। माह मुक़द्दस इस्लाम